السيد الوزير ما يمكنناش نفوتوا هذا الحوار وما نطرحوش سؤال سياسي لجات على خاطرك. هو عباره عن سؤال سياسي، عباره عن ملاحظه. انا عاصرت من 97 عاصرت تقريبا مجموعه ديال الوزراء ديال السياحه اللي كانوا كلهم وزراء حزبيين، يعني كينتموا لل... وانا كنتصنت لك بامعان وخا فرنسيتي شويه ماشي هذا، المهم كنحاول نفهم. حسيت بواحد الفرق ديال في الخطاب، واحد كاين واحد واحد الاتقان، كاين واحد هذا ماشي مجامله، انا كنقول لك شنو لاحظت، كاين واحد الدرايه بالارقام، كتحسي بان المسؤول ضابط المجال ديالو. هذا الشيء ما كناش كنلقاوه، دائما كنلقاو خطاب سياسي حزبي. انتم كتشوفوا راسكم مسؤول حزبي او تقنقراط؟ Je pense qu'aujourd'hui, c'est difficile de dire je suis ça ou ça. Je pense qu'aujourd'hui, nous sommes des personnes politiques, des femmes politiques, qui, je dirais, la définition, c'est je suis une femme politique qui a un background suffisamment technocrate pour me permettre de mener à bien les projets de manière rigoureuse. Merci. Excellente réponse.